السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للناس اللي كيعانيو من السعال في هذه الآونة الباردة، ومن الأحسن يتجنبوا بعض الأغذية اللي كتزيد تهيج السعال واللي كتكثر المخاط، وهذا ماشي الصالح ديالهم. من الخضروات عندنا الطماطم، الباذنجان، الملفوف خصهم يتجنبوه. عندنا الفواكه الجافة تقريبا كلها. غادي يتجنبوا الأغذية الغنية بالهستامين، الكحول، السردين، السلمون، هذا كلهم يتجنبوا في هذا الوقت ديال السعال. يتجنبوا المثلجات والكافيين اللي دخل حتى هو في الاغذيه الغنيه بالهستامين. يبدلوا القهوه في هذا الوقت ديال العلاج بمشروبات ساخنه، من بينها السلميه، ازير والزعتر.